الذي تحدث على فوز المغرب كأس العالم لأول مرة كمنتخب عربي. وجهة نظري الخاصة هي لا ترقى إلى أن تكون إحصائية، هذا معطى لا يجب أن يذكر أبدا، لا لشيء سوى لأن المباريات في نهايات كأس العالم وكأن العرب يذهبون في كل الدورات، هذه أول مرة يفوز المنتخب المغربي. أقول له بأن هذا المعطى لا يجب أن يرقى إلى أن نضعه كرقم في الإحصائيات، لا لشيء سوى لأن عدد تأهل المنتخبات العربية يعد على الأصابع، والالتقاء أيضا يعد حتى على أصابع اليد. لذلك لا يجب أن نتوقف عند هذا الفوز ونقول بأنه أول فوز عربي. هذا معطى يعني خارج الإطار. المغرب كدولة حطت كل شيء في الكورة، حطت كل شيء في كرة القدم. بطبيعة الحال التتويج نتاع البارح مع شكون؟ مع الأرجنتين اللي هز كأس العالم هذه 6 مرات. الأرجنتين اللي ما يلعبوا حتى حد. البارح المقابلة وفات بعد 29 دقيقة 2 أهداف يتقرعوا، 2 أهداف روعة. المغرب فعلا نجم نقول انه اليوم ملك العالم عن جدار، لان كرة القدم جابت لها تنظيم كؤوس افريقيا، جابت لها تنظيم كأس العالم، جابت لها يوريك انه الكرة تنجم تكون وسيلة نتاع استثمار، الكرة وسيلة